السلام عليكم. عندي رياضة أول متوسط، صفحة 45، تدرب وحل تمرينات. سؤال خامس: متوازي سطوح مستطيلة قاعدتها مربعة، طول حرفها 5 وارتفاع 10، احسب المساحة الجانبية والمساحة الكلية. عندنا بالسؤال، انتبهوا عليه، هو متوازي سطوح، بس شنو القاعدة مالته؟ مربعة. الطول مال مربع هو يشبه العرض مالت مربع، لأن مساوية، يعني هذا مربع، هي هيك شكل مربع، باعوا، يعني مساوي الطول، الضلع، الطول والعرض هذني مساويات. إذا نقول 5 ب5، هنا 5 وهنا 5، إذا الطول يشبه العرض. إذا L، أقول L يعني الطول يساوي W يعني العرض، والطول يساوي العرض. هاي وين؟ بالمربع، ماشي. محيط المربع شنو؟ 4 في طول الضلع، ومساحة المربع شنو هي؟ طول الضلع في طول الضلع. خوش. هسه شنو رايدين؟ الأساس، رايدين المساحة الجانبية المن لمتوازي السطوح المستطيلة. إذا أقول SA مساحة جانبية، قانون 2 L زائد W في H، يعني L الطول، W عرض، H ارتفاع، ومعطيني اياها بالسؤال. تساوي 2 تنزل الطول 5 زائدا اكو عرض، ما منطيني عرض، منطيني بس الطول ومنطيني ارتفاع. منين اجيب العرض؟ انا قلت لكم الطول يشبه العرض، بقى الطول يشبه العرض، ها يعني نفس الرقم، يعني 5 زائد 5 قد الارتفاع، منطيني ارتفاع 10 في 10 يساوي هنا سوينا 200، 5 زائد 5 10، بعدين 10 في 10 100، 100 في 2 200، 200. هاي كلها شو يسموها؟ مساحة جانبية. هاي المساحة الجانبية، مساحة جانبية كملناها، كملتها. هسه بقى المساحة الكلية. المساحة الكلية لها قانون اسمه TA، A مساحة، T يعني كلية، يساوي 2 L زائد W في H زائدا 2 في L في W. TA يساوي 2، أنزلها، ايش قد الطول والعرض؟ 5 زائد 5، الطول 5 والعرض 5، 5 زائد 5، قد الارتفاع 10 زائد أنزلها 2 تنزل في الطول 5 والعرض في W في 5. ال W يعني عرض، احنا قلنا ال W ال L يشبه يساوي ال W، يعني العرض، الطول يساوي العرض. هاي وين؟ بالمربع، يعني هالقاعدة مالتها. هسه راح احولها الى جواب يساوي 2، اجمع الداخل اقواس، 5 زائد 5 10، 10 و10 100، 10 في 10 100 في 2 200. إذا هذا القانون الأول مال هذا القانون 200 يطلع لي زائدا 5 في 5 25، و5 يساوي 25، 10، 120، 120، 120 يساوي لنا. أجمع جمع عادي، يعني 0 2 3، 320، 320. ها شنو هاي؟ سنتيمتر مربع. هنا نسيت أعطيكم وين الجواب. هذا سنتيمتر مربع، هذا عليه درجة. المربعات تستخدم بالمساحة الكلية والمساحة السطحية، المن بس المتوازي أضلاع نحط بس تربيع. إذا شنو اسمها هاي؟ طلع عن هاي المساحة الكلية، المساحة الكلية، المساحة الكلية. ماشي، هذا قانون مساحة سطحية، قانون مساحة سطحية أكتب لكم إياه هنا، قانون مساحة سطحية لمتوازي السطوح. وهذا قانون طويل، هذا قانون مساحة الكلية، هذا اسمه قانون، تعرفونه، قانون المساحة الكلية للسطوح المستطيلة، لسطوح متوازي المستطيل. ماشي، حتى نحفظه. وشكرا.